من أكتر الأسئلة اللي بتتسأل لي سواء في التعليقات أو على الرسائل في انستجرام هي لو أنا جيت بفيزا سياحة هل هعرف ألاقي شغل ولا لأ؟ أو إزاي إن أنا أحول فيزا السياحة لعمل أو تصريح عمل. فتعالوا النهاردة نمسك الموضوع ده كده بالتفصيل ونتكلم فيه واحدة واحدة ونقسمه لثلاث مراحل. المرحلة الأولانية هي مرحلة التقييم، وهنا أنت بتحاول تسأل نفسك شوية أسئلة اللي بيها تقدر تفهم إذا كان الموضوع ده مناسب ليك أنت ولظروفك ولا لأ، وتشوف حاجة تانية. بعد كده ندخل على المرحلة التانية وهي ما قبل السفر. أنا دلوقتي خلاص أنا مؤهل وأنا جاهز إن أنا أسافر. أعمل إيه بقى قبل ما أسافر أصلا؟ بعد كده ندخل على المرحلة الثالثة والأهم وهي ما بعد الوصول. خلاص أنا دلوقتي وصلت كندا، أعمل إيه بقى من أول يوم عشان أحقق الهدف المطلوب من التجربة دي كلها؟ ده اللي إحنا هنتكلم فيه النهاردة. فيلا نبدأ على طول. نبدأ بأول مرحلة وهي مرحلة التقييم، وهنا أنت بتسأل نفسك 5 أسئلة هتشوف في الآخر هل أنت مؤهل للتجربة دي، إنك تخوض التجربة دي، ولا التجربة دي أساسا مش ليك. أول سؤال تسأله لنفسك هي الدراسة. أنت شهادتك إيه؟ هل الشهادة بتاعتك من الشهادات اللي بتحتاج تعمل لها معادلة عشان تقدر تمارس المهنة بتاعة التخصص بتاعك ده ولا لا؟ زي مثلا الطب، الهندسة أو المحاماة على سبيل المثال. ولا مثلا شهادتك مش محتاجة تعمل لها معادلة وتقدر تشتغل بيها بناء على خبرتك العملية، زي مثلا الكليات اللي ليها علاقة، الكليات الفنية، الكليات اللي ليها علاقة بالكمبيوتر زي مثلا البرمجة، الاي تي، وغيره من الكليات اللي مش محتاجة تعمل لها معادلة شهادة عشان تشتغل وتزاول المهنة بتاعتك. دي أول حاجة لازم تبص لها، لأن ده اللي هيحدد لك الاتجاه اللي أنت هتمشي فيه. معنى كده إن أنا لو شهادتي من الشهادات اللي بتحتاج معادلة، معنى كده خلاص إن الموضوع مش نافع ليا واشوف اي حاجه تاني؟ طبعا لا، لسه ليك عندك فرصه، وده اللي هينقلنا للنقطه التانيه وهي الخبره العمليه. وهنا انا ما اقصدش انت سنين الخبره عندك قد ايه في الوظيفه اللي انت بتشتغلها، لا، انا هنا اقصد انت بتعرف تعمل ايه غير الوظيفه بتاعتك، غير المهنه بتاعتك. يعني مثلا انت دلوقتي مهندس بس على الجنب كده انت كنت بتذاكر وبتحب تعمل برمجه، وانت شغال دلوقتي بروجرامر على الجنب كده. يعني مش لازم تكون جامد قوي، بس انت لو جات لك فرصه شغل في شركة برمجة هتعرف تنزل وهتعرف تشتغل وتسد فيها. أو حتى لو أنت بتعرف تعمل أي مهنة من المهن الحرفية زي مثلا الكهرباء، السباكة، الدهان، أو أي مهنة عموما من المهن الحرفية اللي هي مش محتاجة شهادات أو مش محتاجة إن أنت تعادل الشهادة بتاعتك. فهنا أنت لو معاك شهادة محتاجة معادلة بس أنت معاك مهنة تانية تقدر تشتغلها من غير ما تعادل الشهادة بتاعتك، فده طريق كويس إن أنت تسلكه. بس خلي بالك إن الكلام ده هياخدنا لسؤال مهم جدا وهو الاستعداد للتضحية. هل عندك استعداد إنك أنت تضحي ولا لأ؟ طيب التضحية هنا هتكون عبارة عن إيه؟ أول تضحية، هل أنت هيبقى عندك استعداد إنك أنت تسيب وظيفتك اللي أنت بتشتغل فيها وتشتغل أي حاجة تاني لحد ما تظبط أمورك في البلد ولا لأ؟ هل عندك استعداد إن أنت تنقل لبلد تانية وتشتغل في وظيفة تانية في ظل الظروف بتاعة البلد دي، سواء كان جو مثلا مختلف، عادات وتقاليد مختلفة، لغة مختلفة، ناس مختلفة، وكل الكلام من ده؟ هل عندك استعداد ان انت تعيش حياة اقل رفاهية من اللي انت عايش فيها مثلا في بلدك الام ولا لا؟ يعني ايه رفاهية؟ زي ايه مثلا؟ ايه نوع الرفاهية اللي انا ممكن اكون مش عايشها؟ يعني مثلا هل انت عندك استعداد ان انت تسكن مع شخص تاني غريب او حتى تعرفه في شقة عشان توفر تمن الايجار؟ او مثلا هل عندك استعداد ان انت تقلل ان ما كنتش هتمنع الاكل في المطاعم او الكافيهات او الخروج او كل الكلام ده؟ لو ردك اللي هو يا عم ما ده منطقي اساسا وده الطبيعي، يعني ما ده اللي انا هعمله، انا جاي فيزا زيارة فهحتاج ان انا اوفر كل قرش عشان اقدر اقعد اطول فترة في البلد ممكنة عشان اقدر احقق الهدف المطلوب من التجربة كلها. رد منطقي، بس صدقني في ناس كتير ممكن تقول لك لا، انا مستحيل اساسا اقعد مع اي حد تاني في شقة تانية حتى لو هيكلفني ايه. فالموضوع مش مناسب لكل الناس. حاجة كمان من التضحية، هل انت عندك استعداد ان انت تخسر فلوسك؟ ليه بقول كده؟ لان الموضوع في الاول وفي الاخر هو عامل زي البيزنس او زي مشروع تجاري. انت داخل مشروع تجاري وانت مش عارف اذا كان المشروع ده هينجح ولا مش هينجح، فهل انت عندك استعداد ان انت تخسر فلوس والموضوع يكون بالنسبة لك عادي ولا لا؟ سؤال بعد كده لازم تسأله لنفسك وهو اللغة بتاعتك ايه ظروفها؟ هل انت معاك انجليزي وفرنساوي، فرنساوي بس، ولا اللغة اساسا عندك بعافية والدنيا مش احسن حاجة؟ هنا انا مش قاصد اقولك انك انت لو ما معكش لغة كويسة او اللغة بتاعتك ضعيفة انت مش هتلاقي شغل. لا، انت ممكن تلاقي شغل وتستقر وتعيش حياتك عادي، لكن الاكيد اللي محدش هيختلف عليه انك انت بتقلل بشكل كبير جدا فرص الشغل اللي انت ممكن تلاقيها وتشتغلها. لان مش منطقي انك انت تكون اللغة بتاعتك ضعيفة وتشتغل في حاجة ليها علاقة بالتعامل مع الجمهور. فلغتك هنا
بتزود فرصك في الشغل أو بتقلل فرصك في الشغل. فدي حاجة من الحاجات الأساسية اللي أنت لازم تبص عليها. آخر سؤال تسأله نفسك وهو الفلوس. هل أنا بقى معايا فلوس للتجربة دي؟ يعني معايا فلوس تذاكر الطيران، معايا فلوس إن أنا أسكن في شقة، والفلوس اللي معايا دي يا ترى هتعيشني هناك قد إيه؟ وهل المدة اللي أنا هعيشها هناك دي كافية إن أنا ألاقي وظيفة ولا لأ؟ كل الحاجات دي لازم تسألها. طيب لو أنا دلوقتي معيش فلوس، هل هقدر أوفر أساسا فلوس ولا لأ؟ طيب نفترض إن أنا وفرت الفلوس، هل إن أنا أخوض التجربة دي وهي يمكن تصيب أو تخيب، ولا إن أنا آخد الفلوس دي وأفكر فيها بحاجة تانية أو أتخذ طريق تاني زي الدراسة أو أي حاجة تاني؟ محدش هيجاوبك على السؤال ده غير أنت بنفسك. لازم أنت تكون عارف أنت عايز تعمل إيه ومدى استعدادك للتضحية في الحتة دي. فتاني تعالوا نراجع كل الكلام اللي إحنا قلناه في نقطة التقييم. أول حاجة لازم تشوف الدراسة بتاعتك، بعد كده تشوف الخبرة العملية، أنت بتعرف تعمل إيه غير الوظيفة بتاعتك أو غير التخصص بتاعك بتاع الشهادة بتاعك. تالت حاجة، هل عندك استعداد للتضحية ولا لأ؟ بعد كده لازم تشوف اللغة، واخر حاجة تشوف الفلوس. هل انت عندك استعداد ان انت تتحمل كل المصاريف دي ولا لا؟ ندخل بعد كده على المرحلة التانية وهي مرحلة ما قبل السفر. طيب دلوقتي احنا عدينا بالمرحلة الاولانية اللي هي مرحلة التقييم، وانا مؤهل وانا خلاص انا جاهز ان انا اخوض التجربة دي. اعمل ايه بقى قبل ما اسافر؟ اول حاجة تعملها لازم انك انت تحدد المدينة اللي انت عايز تسافر عليها. وهنا تحديدك للمدينة اللي انت هتسافر عليها هيكون بناء على الخبرات اللي عندك. في ناس كتيرة بتقولك روح على المدن الكبرى زي مثلا مونتريال، زي تورونتو، زي فانكوفر، وده طبعا كلام سليم ومنطقي لان اكيد فرص العمل فيها هتكون اكتر من المدن اللي فيها عدد سكان اقل او ان هي المدن الصغيرة. لكن خلينا نبص برضو للموضوع من وجهة نظر مختلفة. يعني مثلا لو انت شغال مترجم، هل من المنطقي انك انت تروح تقعد في مدينة كبيرة لمجرد ان هي مدينة كبيرة، ولا الافضل ان انت تروح في مدينة تركز على المدن اللي فيها عرب كتير، لان ده ممكن هيزود لك فرص ان انت تلاقي شغل كمترجم عربي؟ او مثلا انك انت شغال في مجال الانشاءات، يعني مثلا عامل بنا، كهربائي، سباك، او اي حاجة في مجال الانشاءات، هل المنطقي ان انت تروح مثلا مدينة زي فانكوفر، ولا تروح اي مدينة تانية فيها الاعمال الانشائية موجودة بشكل كبير، بلد يعني لسه جديدة ولسه بتعمر هنا في كندا؟ فساعتها المنطقي هيكون ان انت تروح انهي مدينة. فكرة انك انت تروح المدن الكبرى طبعا يعني فكرة لازم تبص عليها وده كلام سليم، لكن برضو بص على الخبرات اللي عندك، بص على الوظيفة اللي انت ممكن تشتغلها، وشوف اكتر مدينة ممكن تلاقي فيها شغل في الحاجة اللي انت بتعرف تعملها، بغض النظر سواء كانت كبيرة او صغيرة. فمهم جدا انك انت لازم تحدد الخبرات بتاعتك عشان تعرف تختار المدينة اللي انت تسافر لها. طيب حلو، انا دلوقتي اخترت المدينة، اعمل ايه بقى؟ حاول بايديك ورجليك انك انت تتواصل مع كل الشركات اللي هناك. الكلام ده قبل ما تسافر وانت لسه في بلدك، سواء بقى على لينكد ان، انديد، جلاس دور، كل مواقع جوب بانك، كل مواقع التوظيف. حاول تتواصل مع الشركات دي واعرض السي في بتاعك وعرفهم ان انت جاي على كندا في الوقت الفلاني، وان انت مهتم ان انت تشتغل معاهم، واعرض خبرتك واعرض شغلك واعرض كل الكلام ده. طيب حلو، انا دلوقتي تواصلت مع الشركات او ما تواصلتش، يعني حاولت ان انا ادور وما عرفتش اوصل لحد. ماشي خلاص، انت في خطوة احنا بنحاول نعملها، جت ما جاتش مش مشكلة. الخطوة اللي بعد كده، اسافر امتى؟ ايه احسن وقت في السنة ان انا ممكن اسافر منه؟ وهنا الكلام اللي هقوله ده مجرد استنتاج شخصي، دي مش معلومة. في وجهة نظري أفضل وقت ممكن تسافر فيه هو وقت الدراسة، لما الدراسة تبتدي. ليه؟ لأن في الوقت ده خلاص كل الطلبة بيكونوا رجعوا للجامعات بقى والكليات والكلام ده، فالسوق بيكون خف شوية، وإن أنت تلاقي فرصة عمل دي أعتقد إن هي ممكن تكون أسهل شوية، غير أجازة الصيف. أجازة الصيف كل الطلبة بيكونوا بيشتغلوا أو الغالبية بتاعتهم. ولكن تاني زي ما بقولك، ده استنتاج شخصي، جايز أكون صح وجايز أكون غلط، واسأل غيري، ممكن يكون حد تاني عنده المعلومة الأكيدة أو عنده خبرة أحسن مني يفيدك بالموضوع ده كويس. دلوقتي أنا جهزت كل حاجة وخلاص، أنا جاهز إن أنا أسافر. أعمل إيه؟ اوعى تاخد أي ورق معاك، لا تاخد سي في ولا تاخد ورق ليه علاقة بالشهادات بتاعتك ولا أي حاجة. أنت لازم تتصرف إن أنت واحد جاي سياحة أو زيارة، لازم تبقى جاي زائر أو لازم تبقى جاي سائح. طيب خلصنا السفر ووصلنا وسافرنا ووصلنا كندا بالسلامة، نعمل إيه بقى من أول يوم؟ أول حاجة تعملها تاني يوم على طول، روح اعمل استشارة مع محاسب،
مع مستشار هجرة معتمد من وزارة الهجرة الكندية. اعرض عليه ظروفك بالكامل وهو هيقول لك الاختيارات بتاعتك، ممكن تعمل كذا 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 كذا. خد النصيحة القانونية من أهل الخبرة. تكلفة الاستشارة دي ممكن تتكلف معاك من $80 لحد $300. تمام. في العادي يعني ممكن تلاقيها مثلا 150 100 120 حاجة في السكة دي، أو ده الحاجات اللي أنا جربتها يعني الصراحة. تاني حاجة، حاول تدور بإيديك ورجليك بقى على التجمعات بتاعت الجالية العربية. حاول تتداخل في الجاليات العربية وتعرف الناس بصراحة بتساعد. يعني اللي عنده حاجة يقدر يساعد بيها بيساعد بيها. يعني مثلا عندك في فانكوفر هنا في النادي العربي في فانكوفر، يعني ما شاء الله ما شاء الله النادي في تطور مستمر وأنشطة وخلاص دلوقتي بدأ يشارك في مسابقات رسمية في البلد. وبإذن الله بإذن الله هتكون يعني لينا كجالية عربية، يعني هيكون لنا تمثيل قوي جدا هنا في المقاطعة. فلو أنت جاي في مقاطعة بي سي أو منطقة فانكوفر الكبرى، يعني طبعا لازم تخش في الجروبات بتاعة النادي العربي في فانكوفر. غير طبعا بقى الأنشطة والحاجات المبهرة طبعا اللي بيعملوها. ربنا يبارك في كل القائمين يعني والمتطوعين اللي بيساعدوا في النادي العربي. حاجة كمان ان انت طبعا عندك الجوامع لو انت مسلم، او الكنائس لو انت طبعا مسيحي. حاول بقدر الامكان ان انت توسع شبكة علاقاتك على قد ما تقدر. حاجة كمان ممكن تعملها انك انت تحاول تتواصل مع المنظمات الغير ربحية اللي هم بيساعدوا القادمين الجدد. مش متأكد او الصراحة انك ممكن تاخد خدمة منهم او يساعدوك في حاجة بشكل مباشر، لان انت يعني مش هتكون معاك إقامة أو حاجة، ولكن هو أوبشن موجود. والله ماشي، عرفت تستفيد منهم خير وبركة، ما عرفتش خلاص أنت ما خسرتش حاجة، أنت بتحاول. حاجة كمان، حاول ما تفوتش أي إيفنت ليه علاقة بالتوظيف. احضر كل إيفنتات التوظيف. غير طبعا إنك أنت ممكن تنزل بنفسك وإن أنت تروح للأماكن الكبيرة والصغيرة وكل حاجة. إن أنت تعرض مثلا، أنت لو انت مثلا خبرتك في المطاعم هتروح للمطاعم، او انت ممكن تشتغل اي كاجوال ورك عادي. روح اسأل مثلا في الاماكن الكبيرة زي مثلا وولمارت، كنديان تاير، كل الاماكن الكبيرة دي حاول ان انت تسأل فيها. افترض بقى ان انت جيت وربنا كرمك واشتغلت وظبطت امورك كده وقعدت في البلد، تعمل ايه بقى؟ اول حاجة لازم تقرا عنها كتير هي الضرايب. لازم تروح تتفرج على الفيديو ده نتكلم فيه عن مصادر ازاي تقلل بيها الضرايب بتاعتك. اشوفكم الفيديو الجاي. سلام عليكم.